أنا أحس إنه الأصل في الإنسان إنه هو متعدد الشغف. إيماني إنه إحنا كبشر عندنا أكثر من شغف، ولكن علقنا في شيء أو شيئين. هذه مو شرط الحكمة تكون والله الأمور بخير، ممكن الحكمة تكون إنه في خطوة لازم تاخديها عشان تكوني بخير أكتر. مثلا أسئلة صعبة من البداية. أتعلم من المواقف، إني أكون واعية وصاحي للأشياء اللي بتصير حواليا. إذا اعتقدت أنك وصلت فأعلم أنك قد ضللت الطريق. جميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في طبقات. ضيفتنا اليوم نوف حكيم، متعددة المواهب، متخصصة في مجال التشافي الذاتي ورائدة أعمال. حبها لمساعدة الآخرين هو واحد من مبادئها. إذا تبوا تعرفوا أكثر تعالوا معانا وسووا القهوة عشان نفك الطبقات. أنت مين من غير نوف اللي يعرفوها الناس؟ إنسانة أولاً، امرأة، أم، زوجة، وتلميذة للحياة. بعيد عن الشغل، بعيد عن الشغف، بعيد عن كل شيء، بس حقيقي أحس أني بتعلم كل يوم. حلو. هل موضوع أنك تكوني تلميذة للحياة كان شيء مع صدمات الحياة علمتك أنه لازم تكوني تلميذة طول حياتك، ولا هذا الشيء كان دائما بداخلك أنه أنت تبي تتعلم؟ من أنا صغيرة طول عمري أحس أنه أبغى أتعلم. طيب، فإنك تكوني تلميذة في الحياة إيش فادك في حياتك اليوم؟ إني أكون تلميذة في الحياة، إني أتعلم من المواقف، إني أكون واعية وصاحي للأشياء اللي بتصير حواليا، إنه ما تتكرر نفس الأنماط طول الوقت وأنا يعني في غفلة عنها. إني أكون صاحية للأشياء اللي بتصير حواليا وجوايا، وأنتبه لأثر يعني تجارب الداخلية أو عالم الداخلي على الخارج والعكس. فمثلا لما أعمل شغل على نفسي في جانب معين، فجأة شيء في حياتي الخارجية يتغير، والعكس صحيح. لما أكون في بيئة تساعدني وتلهمني، شيء جوايا يتعافى ويتغير. كده ده الوعي جاء من إنه أنا مصحصحة مع الحياة، مع التجارب. يعني لو تبي شيء برا لازم تشتغل عليه جوا. جدا. اوكي. وضغوطات الحياة تأثر في الانر بيس ولا الطمأنينة الداخلية حقتك؟ صراحة أكيد، يعني أحس إنه الطمأنينة والسلام الداخلي زي كأنه زي الأسهم، طالع نازل طالع نازل، ما هو شيء ثابت. بس حلو إنه يكون في أساس نرجع له، أو زي بيس لاين نكون فيه أغلب الوقت. حلو. زي يعني تكون أرض خصبة زراعية داخلية، إنه دائما حتى لو صار شيء للمحصول بس دائما في ري ودائما في زراعة ودائما في انتباه على الجنين، لو نبي نفترض إنه هذا المثال، فصعب ضغوطات. فعشان كذا تمارين صغيرة في اليوم مثلا زي الرياضة، زي التأمل، الصلاة، الدعاء، ولا هذه لو تسويها بطريقة يومية صعب إنه ضغوطات الحياة حتأثر طبيعي، بس ما تخرجك 100% برا التراك حقك اللي أنت. فدائما نرجع نهتم بالعالم الداخلي عشان العالم الخارجي يكون مليء بالحب وبالأشياء الجميلة. 100%. طيب، هذا يجيبني لشيء، إنه أنت عملتي أكثر من شيء في حياتك. once upon a chair عملتي عندك الانر لايت، عملتي كذا شيء، شغفك متنوع. ولما تعملي شيء بيصير في acceleration وبتعملي الشيء بأحلى ما يكون كشكل وكمحتوى. فكيف قدرتي تستخدمي شغفك وطاقتك إنك to accelerate في شيئين ما هم نفس الأوريجين أو نفس الأساس؟ أنا أحس إنه الأصل في الإنسان إنه هو متعدد الشغف، وأغلبنا شغوفين بجوانب كتير بس مو شرط نعرف. يعني الأصل في البني آدم، أو واحدة من الأشياء اللي كانت أساسية في زمن من الأزمان، في وقت يعني عصر النهضة، كانوا يسموهم رينيسانس من. كنت تسمع إنه فلان عالم فلك وطبيب ومهندس
مثلا يتكلم في الأديان ويتكلم في الفلسفة وأشياء مختلفة، ومن هداك لما نطالع في دول الناس نحسب إنه هدول يعني كانوا طفرة. إيش لو كان هذا هو الأساس، والعصر حق الثورة الصناعية خلت يكون عندنا إحنا تخصص، أنت شغلتك بس سباك، أنت بس نجار، أنت بس حتغني، أنت بس، لأنه هذا كان أكتر شيء يعلي الكفاءة efficient. فلما حتشغل أحد عندك في مصنع حتقول له امسك الشغلة الفلانية دي وما لك دخل بأي شيء تاني. بس بالمقابل لما حتشغل أحد في مكان زي مثلا جوجل أو مكان زي مثلا تويتر أو آبل، حتقول له إنه تقدر تعمل شغلتك وكمان تعمل شغلة تانية لو حاسس إنه عندك فيها عطاء أو عندك فيها شغف. فإيماني إنه إحنا كبشر عندنا أكثر من شغف، ولكن علقنا في شيء أو شيئين. مثال، الشيء اللي أنت بتسويه اليوم مختلف بعيد تماماً عن الشيء اللي كنت بتسويه طول حياتك، بعيد عن اللي درسته وبعيد عن اللي اشتغلته في الماضي، ولكن طلع عندك صوت وتبعت هذا الصوت وما خليت الخوف من المجهول أو الخوف من الفشل يوقفك، وقدرت تلاقي أنك أنت شاطر في هذا الجانب. فأحس أنه الميزة الصغيرة اللي عندي إني ما أخلي صوت الخوف من الفشل يوقفني إنه أتبع فضولي. حلو. طيب، هذا يجيبني لنقطة مهمة، وهي اللي تخلي الواحد يستمر حتى لو حس إنه في شيء تاني غير مجاله هو اللي بيسويه ممكن يبدع فيه، بس الصوت المعارض الداخلي اللي هو أو الخوف بيوقفه، فهو الثقة في النفس. هل الثقة في النفس شيء في نظرك يكتسب من الصغر أو هو شيء الواحد يشتغل عليه؟ أعتقد أنه ممكن يكون عندك أشياء تساعدك تكون واثق من نفسك، ولو أنت كبرت وواثق من نفسك حتعدي بنوع معين من التحديات. فمثلا حتحس أنه لازم الأبواب تفتح لك، وحيكون مثلا صعب عليك أنك أنت تتعامل مع لو باب انقفل أو مع تحدي عاد عليك. فممكن يكون شيء كبرت عليه، ولكن أغلب الناس ما كبروا بثقة النفس هذه. فأبغى أقول إنه واحدة من الأشياء المطمئنة إنه الثقة بالنفس هو شيء أنت تقدر تبني وتكبر. إيش ممكن تسوي عشان تعلي هذا الموضوع في نظرك أو من خبرتك الشخصية؟ واحدة من الأشياء اللي تعلي الثقة بالنفس إنك أنت تقول إنك حتعمل حاجة وفعلا تعملها. يعني التزامك قدام نفسك يكون شيء زي كأنه كلام مقدس مع نفسك. كأنه كل واحد فينا عنده صوت جوا لما تيجي تعمل حاجة تقول أنا حاعمل الشيء الفلاني، وفي صوت جواك يقول ما هتعمل أو أجل بكرة أو كلام فاضي، وكأنه يسخف أو يصغر من الشيء اللي أنت نويته. ولكن هذه عضلة، فلو قلت حاعمل الشيء الفلاني وده الصوت قال بس كلام فاضي، لكن فعلا عملتها. مثلا قلت إنه حستمر على الرياضة لمدة 3 أشهر والصوت هذا سخف، بس أنت استمريت بغض النظر عن الخوف، كأنك بنيت طوبة في مكان الثقة بالنفس. فقيس ده على 3 أو 4 تجارب قلت حتسويها وسويتها. في المرة مثلا الخامسة الرابعة لما تقول حامل الشيء الفلاني الصوت ده جواك ساكت، يضعف ساكت، أو ممكن يقول صح تعمل أو يلا، أو يلاقي له شيء تاني يخربط فيه. صح. بس تكون أنت بنيتي جسر، بداية بناء جسر إنه أنت هذه الثقة في النفس. وزي ما أنت قلتي لو أنت بنيتي جسر واحد، مثلا على مثالك أنت قلتي الرياضة 3 شهور، هذا في جانب واحد اللي هو الصحة، إذا الواحد استمر عليه مثلا حيعلم، زي ما بتقولي هي عضلة، فهتعلم النفس إنك أنت لما تقول شيء لنفسك تسويه ويأثر على الجوانب الثانية، لأنه هي في البداية الخطوة الأولى هي أصعب خطوة. اللي هو الخطوة الأولى هي تكون فيها التردد النفس، وفي يكون فيها اللي هو يسموه حرب مع النفس ومع الذات، إنه إيه ولا أنت تقدر ما تقدر. بس أول ما تنوي وتعمل تبدأ الأمور تتغير لصالحك. فعشان ما يكون صعب للناس، عشان نستفيد، نبدأ بشيء واحد مو شرط 10 أشياء ونستمر عليه، وبعد كذا نخلي الطاقة الإيجابية اللي ممكن تطلع من هنا تأثر على بقية جوانب حياتنا. كنت أبغى أضيف شيء طبعا، إنه في جانب تاني، إنه لو الصوت ده مرة صوته شرير اللي بيسخف أو بيكسر، وحتى لو ما كان مرة شرير، التشافي
أو الشغل على التجارب القديمة، تجارب الطفولة، تجارب المراهقة، له أثر مرة كبير في بناء ثقتنا في نفسنا اليوم. لأنه أنا احتمال ما يكون عندي ثقة في نفسي لأنه شيء أول مرة أسويه في حياتي. فإنسان حيبدأ بودكاست أو إنسان حيبدأ قناة على يوتيوب أو حيبدأ في مشروع طبخ، لو ما عنده خبرة ممكن ثقته في نفسه حتنبني مع الوقت أو مع التجارب. ولكن لو ما كانت الإشكالية بس عدم ثقة، كانت الإشكالية كمان عبارات محبطة، تجارب مؤلمة، مقارنة بالأخوان جات من سن صغير، فالشغل اللي حسويه على نفسي في الواقع مهما كان كبير لسه كأنه جيبي مخروم بحط فيه ولكن بيخرج. هذه مرة مهمة النقطة، إنه already إنه صعب إنه الواحد يبدأ شيء جديد، لأنه في دائما شيء جديد، فهو في البداية يكون صعب. غير كده اللي هي صدمات الحياة والترومز اللي هي تبدأ من عمر صغير. في ما قريت شيء مقولة من كتاب ممكن نشاركه بعدين، يقول إنه if it's hysteric it's historic. يعني كيف تقدري تعرفي مدى قوة الصدمة على الإنسان؟ إذا مثلا أحد سقط عليه بينزل الضرب معه، فهذا فيه هستيريا، فمعناته it's historic، شيء قديم. فنقدر نحدد إنه إحنا إذا عندنا شيء داخلي، هو مرة صعب إنه الواحد يواجه مشاكل داخلية لأنه مؤلمة تعتبر مجمدة، يعني مشاعر مجمدة. وهذا التجمد الداخلي اللي إحنا نحس إنه إحنا متجردين منه، لكن هو موجود مستخبي داخلنا وبيألمنا وبيخلينا نتفاعل مع الناس بهستيريا. بعض المواقف طبعا هو الصدمات أفكتها أو تأثيرها على الإنسان يختلف بقوته وهو إيش مر فيه من صدمات في حياته. فهنا نقدر نقول إنه إحنا نستخدم المنصات الموجودة زي Inner Life مثلا، أو كتب، أو ثيرابي، أو أكثر من طريقة، إنه إحنا نواجه هذا الألم الداخلي، عشان لما نبدأ نواجهه يبدأ الفروزن اللي هي التجمد اللي حصل يبدأ يسيح مع الوقت ويتواجه، ويصير الإنسان حتى داخليا شعوره مع نفسه يكون في طمأنينة أكثر. فبس عندك شيء تقوليه في الموضوع ده؟ حسيت جدا، وأبغى أقول إنه هذا مرتبط ارتباط شديد بالشغف. فواحدة من الأشياء اللي صارت لما بدأت شغلي أو رحلة التشافي حقتي الشخصية، إنه بدأت تطلع زيادة من مواهبي وقدراتي اللي ما كنت أعرف إنها هي موجودة. مع كل تجربة تشافي عميقة طلع عندي موهبة أو خبرة أو شغف في جانب معين ما كنت أعرف عنه. يعني في أحد الناس اللي مروا بتجربة تشافي كبيرة، ريتريت، رحلة، في نهاية التجربة فجأة حست إنها هي تبغى تشتري ألوان بس ما عارفة ليش. اشترت الألوان وبتقول يعني هي 30 وآخر مرة لونت في المدرسة، فبتقول ماني عارفة ليش اشتريت الألوان، بس حسيت إنه أبغى أشتري الألوان لما رحت المكتب مع بنتي واشتريت الألوان وسبتها مركونة. كل يوم تحلم بأحصنة خيول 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 خيول. وبعدين يوم من الأيام صحيت وهي معدية كده شافت كأنه الخيل على رسمة الخيل على الجدار. قالت هل مفروض أنا أرسم خيل؟ وأخذت الفرشة وأخذت الألوان ورسمت خيل لأول مرة بقدرات رسامين محترفين. سوت معرض بعدها بسنة وباعت لوحتها بمبلغ كبير. بس الفكرة إنه هذا طلع يعني من العدم في تجربتها. وهذا الشيء جميل إنك أنت النقطة دي قلتيها، لأنه المفهوم الخاطئ على الترومز أو الصدمات الحياتية، إحنا عايشين برحمة من الله سبحانه وتعالى، والترومز حقتنا اللي هي جاتنا ممكن يكون وقتها، طبعا تختلف الترومز، بس ممكن تكون وقتها مؤلمة، وممكن لو ما حليناها وعالجناها تصير كرونيك أو تصير لها صعب إنه الواحد يواجهها بعد فترة طويلة، بس لسه في أمل. فمواجهتها وحلها هو لو تفكر فيه هي هدية، إنها تسوي مواجهة وبعد كده يصير فيه تطور في الذات ومعرفة الشغف بشكل أوضح، لأنه هي عاملة بلوك، أو الواحد ما هو قادر يعرف هو إيش، ويحس إنه الحياة صعبة وما عمره حتوقف. هذا الشيء ما عمره حيوقف، دائما حيجي شيء. أهم شيء ما ننكسر ونعرف إنه دائما
إحنا لازم، في مثال يقول لك إذا طحتي 7 مرات قومي 8. فدائما لازم نقوم، ولازم دائما نشوف إيش الشيء اللي إحنا لازم نعالجه داخلنا عشان نستخدم هذه القوة إنه إحنا نبرز في حياتنا أكثر. المعلمة حقتي سانتا غونزاليس اسمها، عندها مقولة تقول it takes energy to suppress energy. صحيح. فإحنا نستهلك طاقة عشان نكبت طاقة جدا مهمة. يعني لو على قول الطاقة اللي أنت بتحطيها عشان تمسك التروما دي وتضغطيها and you suppress and repress it أقوى كثير من إنك أنت لو مسكتيها وتألمتي يوم أو يومين في الموضوع وواجهتيها طبعا على مراحل، أريح كثير من إنك أنت تمسكيها. وقديش أنت ممكن تكوني إنسانة ثقيلة في الحياة لأن أنت شايلة، صح ما هي كيلوهات ملموسة، لو وقفتي في الميزان لو التروما حقتك هتكون 10 كيلو أكثر هذا أكيد، لكن تقلها الإيموشنال أقوى كثير من الفيزيك جدا. فمرة شكرا إنه نتكلم عن الموضوع ده، لأنه كمان في نقطة اللي هو حركات طب هو طبعا باختلاف أقل نسبة التروما ردك للناس بعض الأحيان يكون أنت تحس إن أنت مخيرة في ردك، لكن معظم الوقت إحنا في كتاب اسمه Psychological Triggers ممكن نشاركه بعدين. It's like we're on and off buttons. صار تريجر نقول رد، بس إحنا ما نبغى نقول ده الرد، حتى بعد تقولي ده الرد طب أنا ليش في ده الرد، فينزل طاقتك تحت. فلازم نعرف إنه مواجهة المشاعر والمشاكل النفسية من بدري زي ما قالت الدكتورة منال الفقيه في مقابلتي معها، كل ما نقابل هذا الموضوع من بدري هنقدر إحنا نتمكن من الموضوع ده ونبدأ نرد على الناس بشكل يليق بإحنا فين نبغى نكون. فأتمنى إنه هذه النقطة تكون واضحة. وإذا عندك كورسات أو شيء في إنر لايت بتعمليه في هذا المجال برضو ممكن نشاركه عشان الناس هو الوعي بشكل عام، لأنه هو في الأخير كلها بولز داون على الوعي. هذه بالضبط كانت بداية إنر لايت، يعني حتى ما قبل إنر لايت فأنا كنت بسوي جلسات للتشافي بالفن، للعلاج بالفن، وكنت بسوي جلسات تأمل جماعية حضرت انت بعضها. ايوه. وكان التوجه حقي أكتر أبغى أقول نفسي روحي، بس ما كنت مركز على جانب التشافي. وفي نفس أثناء يعني وأنا بسوي ده الشغل كنت بشتغل أنا على نفسي في جانب التشافي الذاتي، وبحضر برامج وباخد دورات وبروح رحلات وبسوي ده الشغل على نفسي. واكتشفت إنه عندي شغف مرة كبير بإيش تفجر في حياتي وإيش كبر وإيش اتطور في حياتي لما في جوانب تانية مختلفة في أمومتي مع أولادي، في صداقاتي، في علاقاتي، في حتى في شغلي، وطريقة إنه كيف أعمل فلوس مثلا في مشروع معين أو كيف أستقبل الوفرة من التشافي. فمن هنا جاء شغفي إنه أعمل برنامج، وكانت ورشة صغيرة مدتها 2 ساعات حضورية اسمها التشافي الذاتي، وقدمتها وحضروا يمكن 30-40 شخص. بعدين انطلب إنه أنا أعيدها، بعدين قلت خليني أسويها أونلاين عشان الناس يقدروا يحضروا من بلدان مختلفة. وهذه كانت البذرة اللي منها قررنا أنا ونور إنه طب أنت بتقدم برامج، نور عزوني زوجي، إنه أنت بتقدم برامج وأنا بقدم برنامج واحد كان وقتها التشافي الذاتي، طب ليش ما نضمهم مع بعض ونعمل منصة. اليوم حضر برنامج التشافي الذاتي أكثر من 1000 شخص. شكرا. والشهادات مذهلة، يعني اللي غير علاقته مع أمه وأبوه، اللي غير علاقته مع أولاده، اللي طبعا كل أحد غير علاقته مع نفسه من خطوات صغيرة تأسيسية. يعني أكيد هو ما هو زي لمن تروح مثلا رحلة أو كان إنك هتشتغل مع مختص لمدة 2 سنين، لكن الأساس الأشياء الأولية اللي أقدر أبدأ بيها. لأنه على قول The Holistic Psychologist نيكول ليبارا، دكتورة نيكول ليبارا، تقول إنه أنت أفضل معالج لنفسك. فإيش الأدوات اللي في إيدك؟ هو ده الموضوع 100% صحيح. بس إنه أهم شيء في موضوع العلاج النفسي في رأيي المتواضع جدا، إنه أنت أخبر مني، بس هو النية المستمرة في العمل والتطوير
في الذات. ما حد يقول أنا وصلت، واللي يقول لك وصلت هذا ما أعرف، بس يعني ما حد يوصل، كمال لله. وإحنا طول ما إحنا بنتنفس لازم نخلي زي الواحد يفرش أسنانه كيف، في شيء اسمه physical hygiene، في mental hygiene. والmental hygiene ما ينفع من لي مسواك ولي دنيته، مثل الكورسات هذه والقراءة وكثير من الأشياء. طبعا حنعمل منشن لقناتك، وإن شاء الله الناس تقدر تستفيد. أتمنى، شرف لي. الله يسعدك. وشيء جميل جدا إنه الواحد يقدر يوصل لمحل في العطاء للناس، واللي بتسويه هذا في عطاء. ودائما الواحد لما يخرج من يسموه اللي هو أنا أبغى أملك وأنا أبغى أشتري وأنا أبغى أعمل، إلى كيف أنا أقدر أعطي، الأشياء تجي أوتوماتيكلي لك. العطاء ترى شيء جدا قوي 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 قوي، وخدمة الناس شيء جدا جميل وقوي جدا. وزي ما تعطي يجيكي، أنا مؤمن بهذا الشيء. فكرتني بمقولة صوفية، إذا اعتقدت أنك وصلت فاعلم أنك قد ضللت الطريق. جميل. فهي رحلة. إيش روتين نوم أول ما تصحى من النوم؟ أول شيء أعمله في يومي إنه ما عندي جوال في غرفة النوم، فما حصحى على منبه من التليفون، وعندي ساعة أطالع فيها وأصحى عليها. الجوال أصلا ما يدخل غرفة النوم. كيف محل ثاني خارج الغرفة؟ خارج الغرفة. تاني شيء أكتب آلية كتابة طورتها اسمها تصبيحة، فأجلس أكتب كذا لمدة 14-15 دقيقة، أفرغ كل أفكاري على الورق. أنت تحطي تايمر 15 دقيقة اللي يصير، ولا تكتبي لما تحس إنه ما في شيء؟ إيش كيف دينا شوية في الموضوع؟ طيب أنا كنت أكتب بطريقة اسمها morning pages أو صفحات الصباح حقت جوليا كاميرون، اللي كاتبة ومتحدثة تساعد المسرحيين والممثلين والكتاب إنه يطلعوا الابتكار حقهم. الطريقة حقتها ضبطت معايا كم سنة، بعدين في الآخر بدأت أحس فيها شوية تحديات لي أنا شخصياً، إنه بعد ما أكتب أحس نفسي تقيلة، أحس نفسي ملخبطة، مو دائما أعرف إيش أقول. وبدأت شوي أطور طريقة كتابتي أنا الخاصة. فالطريقة حق التصبيح أنك تحط تايمر، أنا دائما أقول من 11 إلى 15 دقيقة، يعني حسب قديش عندك وقت. كده أحيانا 15 دقيقة تستفزني فأحط 13 أو 14 دقيقة، فحط التايمر وأمسك ورقة وقلم وأكتب أي شيء بيعدي في بالي زي ما بيعدي في بالي، عربي، إنجليزي، متسلسل، غير متسلسل، كلام ما هو منطقي، أحيانا يكون فيه مثلا بس سبة، أحيانا يكون فيه أغنية، أيا كان. وإيش أسوي لو ما في ولا شيء؟ أقول ما في شيء، ما عندي ولا فكرة، أصلا هذا تمرين فاضي، أصلا ما في فايدة من هذا اللي قاعدة بسويه، في مليون شيء ثاني أبغى أعمله. وأنا في نص الكتابة دي تيجي فكرة وأكمل معها. واو. في نهاية الوقت لما يرن المنبه في مجموعة أسئلة أجاوب عليها. تكتبي بصيغة أسئلة ولا بتكتبي بس؟ أنا بكتب بس اللي بيعدي في بالي زي شريط الأخبار. طب وكيف يطلع سؤال؟ أنت تطلع أسئلة من الكتاب؟ الآلية كتابة تصبيحة فيها أسئلة في الآخر. أنا طورت. أنت اللي طلعتيها وأصدرتيها. فهتأسأل نفسي بعد ما خلص 15 دقيقة دي ويرن المنبه. طبعا لازم وأنا بكتب أشيل الجوال من وشي، يعني ما أشوفه حتى، فلو قدامي أحط فوقه كتاب، لأنه لو عيني عليه حفضل أتشتت. أما بعد ما يرن المنبه حسأل نفسي كيف إحساسي في هذه اللحظة، حسأل نفسي إيش القصة اللي بقولها لنفسي، وغالبا تكون قصة مبالغة، أصلا ولا عمري حنجح في المجال الفلاني كذا. الأصوات اللي في مخي إيش قاعد تقول لي، لأنه أحيانا الأصوات اللي في مخي بتكلمني أنا، بعدين منها استنتج قصة عن نفسي. إحساسي، القصة اللي بقولها لنفسي عن الواقع اليوم، والأصوات اللي في مخي إيش بتقول لي، وبعدين إيش أكثر شيء زعجني الآن. فكأنه بسوي لنفسي إرشاد وكأني بقوم نفسي. ممتاز. طيب فأنت كده صحيتي، ما في جوال، كتبتي وتأملتي، بعد كذا
اكتشفت إنه أنا ماني من الناس اللي أقدر أشتغل في الصباح. فأول شيء أعمله إنه أعمل رياضة. أحياناً أكتب وأتأمل قبل الرياضة وأحياناً بعد الرياضة. الأغلب مؤخراً بسوي رياضة أبدر وبعدين أسوي الكتابة بعد لو هذا يوم عندي فيه رياضة. وبعدين أقابل أحد من أصحابي، أخرج أشرب قهوة، أعمل شيء بالنسبة لي ما يبغى له تفكير إلين 11. وبعد من 11 أبدأ أشتغل. متى تصحي طيب؟ 7 7:30. ما كنت يعني كنت أصحى 9 وأعتقد إنه أنا مستحيل أصحى بدري وإنه أنا كائن ليلي وكل ذا الكلام. بعدين اكتشفت لما بدأت أسوي رياضة إنه الرياضة لما نصحى متأخر تأكل من وقت الشغل. ففكرت إنه خليني أبدل وقت صحياني، وخدني شهر إلى ما تعودت. أوكي. تعودت جدا. الصحيان بدري مهم، حتى لو ربع ساعة لمدة شهر، بعد نص ساعة لمدة شهر، لما تزيد. بس يعني مو شرط نصحى من إحنا نصحى 10 ولا 9، نصحى 5. في كتاب نزل مرة حلو حق روبن شارما اسمه 5 AM Club. صح. حلو الكتاب بس صعب الناس تصحى 5 يعني. فالواحد يعني ممكن تسميه 6 AM Club عادي يعني إذا تبي، أو 7 AM. يعني الواحد لا يقصى على نفسه، لا أنا ما حقدر أصحى 5. إذا أنت تصحى 9 أصحى 8:55. إذا أنت تصحى ربع ساعة شوية شوية لما توصل لهذا. إنه صراحة الوقت الصباحي ده في بركة، وفي وقت كده تكون الأمور حلوة، والوقت لنفسك أنت قبل ما تواجه الناس والعالم. فمرة جميل هذه الأشياء اللي بتقوليها، وإن شاء الله الناس تستفيد من تصبيحة هذه عجبتني. وكيف إنه تبدأ يومك بهدوء، بعد كده يجيك الكرياتيف فلو تبدأ تشتغلي، وهذا شيء جميل. طيب أبغى صفة الناس تحبها فيك، أو تشعر إنه الناس تحبها فيك. إني مبادرة ومعطاء. صفة ما تحبيها في نفسك تبي تغيريها ولين اليوم بتواجه صعوبة تغيريها. أحيانا يكون عندي اندفاعية وما أستنى على القرار وقت طويل. يعني لما أحس شيء خلاص أبغى أقرر في أوقات، وبتعلم أكتر وأكتر إنه أنام على الموضوع لتاني يوم، لأنه أوقات كتير غير رأيي في الصباح. كتير ناس، مو بس أنت ترى. فحلو إنك ما تاخدي قرار على طول، تحطيه شوية على الرف. يعني تستنى لما تخف موجة المشاعر اللي مرة قوية. صح. حلو. طيب إيش الشجاعة في نظرك؟ الشجاعة في نظري إنك تاخد خطوة جريئة اتجاه اتساقك أو الألاينمنت حقك، وما عندك ضمانات. إيه حلو جدا. تاخدي خطوة في مجال شغلك أو شغفك بدون ضمانات إن هذا الشيء ممكن ينجح أو ما ينجح. تاخد خطوة في مجال اتساقك، سواء هذا كان في جانب الشغل، انفصال عن علاقة، ارتباط، حوار صعب. فبس كيف أنت تكون في اتساق مع قيمك، مع مبادئك، مع حياتك، حتى لو ما عندك ضمانات. فحتدخل تعمل حوار صعب مثلا مع أخوك أو مع أختك أو مع أحد مهم لك، وانت عارف إنه هذا الحوار حيساعد نموك أو نمو العلاقة هذه، بس ما عندك ضمانات إنه الشخص الثاني ما حيزعل أو. هذه الشجاعة في نظرك فعلا شيء جميل، وصفك لها. وأكيد وصلتي فين ما أنت اليوم في عملك وفي حياتك بناء على هذه الشجاعة. طيب يا ستي، جالس نقول على طبقة ثانية. شعور إذا جاكي إلى اليوم يتمكن من النوف تماما وياخدك وقت طويل تسناب إت أوف، أو توقفي تفكري فيه، أو ترجعي تاني لصوابك. الخوف من المجهول لما أحيانا يزورني ياخد وقت. إيش يكون التريجر مثلا؟ مثلا أحداث عالمية، أخبار مرة مزعجة، أشياء بتصير مثلا ضد الإنسانية في مكان ما، زي الأحداث اللي حوالين اليوم،
زي أشياء صارت في الماضي، زي وقت إنه فجأة يطلع وباء ويطلع علاج للوباء ويطلع كذا كركبة ربشة عالمية تخليني ماني قادرة أتصور المستقبل كيف حيكون شكله، فيجي معها خوف من المجهول. حلو الموضوع ده، لأنه العقل ما يقدر يلاقي راحة في اللحظة، يخاف من اللحظة، لأنه الانتلكت والعقل دائما يبغوا يحللوا الماضي أو يروحوا للمستقبل يرسموا الحياة الوردية أو غير وردية للبني آدم. بس وجوده في اللحظة ما هو شيء يقدر يتعايش فيه، لأنه ما يقدر يعيش فيه. بس الجميل إنه مع التمرين الواحد يتمرن على الموضوع يقدر يتحكم من عقله بحيث إنه ما يخليه بهذا الشكل. طب ولما يجيكي هذا الإحساس، هل استخدمتي الأوقات الصعبة دي في إنك تكوني أقوى، ولا تحسي إنه ما تقدر تسوي شيء، خلاص أنت كده أوف؟ أعطي نفسي وقت إلى ما أرجع، وفي الوقت ده اللي أعطيه نفسي لما أرجع أحاول أفصل عن أي أخبار خارجية. فمثلا لما أحس نفسي ماني قادرة أستقبل أي معلومة زيادة، الخوف درجته مرة كبيرة وإحساس التوتر عندي مرة عالي، أبغى أفصل عن كل أحد عشان أرجع لصوتي الداخلي اللي عادة يطمني ويجيب لي شعور حضور وحكمة. سواء الحكمة هذه مش شرط الحكمة تكون والله الأمور بخير، ممكن الحكمة تكون إنه في خطوة لازم تاخديها عشان تكوني بخير أكتر. مثلا ما أعرف استثمري في ذهب، أو مثلا نقولي من بلد لبلد، أو كثير من القرارات اللي أخذتها جاتني من حكمة داخلية غير منطقية لما جلست مع نفسي شوية، فأسمح للشعور. حلو. في شيء جميل هنا في هذه الأوقات، عادة يخش الإنسان أو لما يصير فيه ضربة أو صدمة يخش الإنسان في إنه هو ما يعرف يتصرف، ويصير في تطلع منها طبعا البانيك أتاكس، ويطلع منها أشياء كتير، فيصير الإنسان أكتر يحتاج، يصير نيدي أو يحتاج الشخص اللي حواليه. ممكن يحمل الشخص اللي هو حواليه مثل زوجه، أخته، أبوه، أمه طاقة أو مسؤولية هم ما هم المفروض يشيلوها، فيكون في تصادم مع الواقع إنه طب هدول ليش ما بيساعدوني، هدول لا. لأنه في الأخير زي ما أنت قلتي قبل شوية إنه أكتر أحد حيساعدك في التشافي هو إنه أنت تحط النية وتشتغل على الموضوع ده. حتى في الأوقات الصعبة الواحد يقعد مع نفسه فيها، وإذا هو زعلان أو يبغى يبكي يبكي، أو هو مضايق يتضايق. المشاعر الموجودة في وقتها لازم تطلع بدون أي كبت، وبعد كده الواحد يصير أقوى من الموقف ده بعده. أتفق وأضيف إنه أحيانا أحتاج المشاعر دي تطلع في مكانها الصحيح. فمثال، في مشاعر لو طلعت في علاقتي مثلا مع زوجي أو قلت له هي ممكن يكون فيها بس مثلا تقبل إنه بس سمعني، بس لو طلعت وأنا في جلسة مع مختص يكون فيها نقاش، حوار، وصول للجذور أو تغيير على أرض الواقع. فلي 2 عندي جلسة مع مختصة كل أسبوع، وهذا الشيء الوحيد اللي تغير، إنه أنا عندي ثيرابيست أو عندي مختص بتكلم معاه في الأشياء، والنتيجة إنه حبة جوانب مختلفة من حياتي تغيرت للأفضل. حلو. إيش العلاج السوماتي؟ علاج السوماتي هو علاج نفسي بتوجه جسدي. فمثلا فين حاسس مثلا بالإحباط في أكتافي، إيش الشيء اللي تبغى تسويه أكتافك دحين في دي اللحظة، أو ممكن توقف لو حاسس بغضب تعبر عن غضبك، تبكي أبكي. يعني استخدم المشاعر اللي في جسمك عشان تحرر أكتر الصدمات القديمة وتتعامل مع الأشياء الحالية اليوم. وعبر بجسمك، انتبه للمشاعر فين في جسمك وعبر بجسمك. حلو. طيب يا ستي، هل تأخذنا الطبقة شوي مشابهة اللي هي إيش الفرق في نظرك بين تأنيب الضمير وجلد الذات؟ يشبه شوية الفرق بين الخزي والعار وبين الشعور بالذنب. تفرقهم الكاتبة برينيه براون. فبالنسبة لي تأنيب الضمير يعني أنا عملت شيء غلط، جلد الذات يعني أنا غلط، ما مني فايدة وما في حل.
كأنه تأنيب الضمير شيء أقدر أحله أو أقدر أصلحه، بس الإحساس حق جلد الذات ما في أمل. كيف تقدري تعرفي إذا أنت عندك تأنيب ضمير أو بتجلدي ذاتك؟ كيف تقدري توقفي هذا الشيء؟ صراحة اللغة، لو اللغة كانت لغة مع نفسك، كيف تكلمي نفسك؟ كيف بكلم نفسي. أوكي. لو اللغة مع نفسي كانت بشعة، جبت العيد خبصت الدنيا في المقابلة مع محمد، ما حد حيتفرج على دي المقابلة المنيلة ب60 نيلة، هذا جلدات. أوكي. مثلا في كلمة كررتيها أكثر من مرة، يا ريت المرة الجاية تنتبهين وما تعيدي كلمات مثلا. أوكي. تأنيب ضمير. يعني نقدر نقول إنه جلد الذات عشان بس نعمل وعي للناس يستفيد وإحنا نستفيد، إنه جلد الذات يجيكي بالمجمع إنه كلك غلط، أنت كده كلك على بعضك غلط، فكرك غلط، أنت إيش بتسوي هنا؟ يعني تحسي واحد كده بيهاجمك، حط كده في ركن كده وبيكسر مجاديفك. تأنيب الضمير أكثر ليه علاقة بحدث حصل حقيقيا، وممكن تراجعي نفسك بهذا الحدث، كيف تحسنيه. لو أنت غلطانة ترفعي التليفون تعتذري، إذا أنت ما أنت غلطانة لازم تتكلمي تناقشي الشخص، تناقشي. جميل. بس واحد يجر على الثاني، يعني ممكن أنت فعلا يكون عندك بس تأنيب ضمير، يعني يقلب جلدات. يقلب جلدات. مثلا أنت تكون مسافر مع مراتك ويكند، بعدين يجي لك إحساس إنه والله عندي تأنيب ضمير إنه ما قضيت وقت مع أولادي أمس كفاية قبل السفر. تأنيب ضمير في محله، صح؟ يلسع بعدها جلد الذات على طول، أصلا أنت أبو فاشل، ويجي كده بصيغة مبالغة. يعني هو ده اللي بنعرفه، كيف نفرق بين، لأنه زي ما قلتي هم مربوطين في بعض، وبعض الأحيان حسب أنت فين عندك insecurity في أكتر ممكن يقلب جلدات. فلازم ننتبه إنه ندي المواقف حجمها ونتعلم من المواقف، بس ما نندب حظنا ونخش في محل ما في أي نور. فكيف المشتتات الإلكترونية تأثر على طاقة الإنسان؟ موضوع جدا شغوفة بيه، يعني وقرأت كتب كثير عن الموضوع، منها أو من أكثر الكتب اللي أحبها اسمه Digital Minimalism للكاتب كال نيوبورت. الأجهزة والتطبيقات الإلكترونية يوظفوا ناس يعني مهندسين للانتباه attention engineers، يندفع لهم يعني ملايين عشان يجلسوا يحددوا كيف ممكن ياخدوا انتباهك ويخلوك تقضي أكبر وقت ممكن على هذا التطبيق أو هذاك التطبيق، كيف تفضل شابك. هو الشاهد إنه الناس اليوم، مو الناس، هتكلم عن نفسي أنا اليوم، لما أدخل على إنستغرام هتعرف إنه صعب أخرج، فعندي مرة كتير طقوس وقواعد تساعدني إنه أنا أخرج. بس خليني قبل ما أتكلم عن الخروج، إيش الأثر؟ فالأثر حق التشتت، ما أقدر أركز في الشيء اللي أنا بسويه، تقصر مدة الانتباه حقي ولا attention span حقتي. فلو كنت أقدر مثلا قبل 10 سنين أو 15 سنة أقدر أركز أجلس أدري أكتب مقال لمدة نص ساعة، اليوم ما أقدر أركز أكثر من 10 دقائق، فدرجة انتباهي بتقل. لو أولادي بيتكلموا معايا عندي في مخي يلا خلص اللي عندك، يلا أبغى أرجع كن وراي شيء تاني، فانتباهي أقل. 2 إحساسي بالملل مرة عالي. 3 رغبتي أو تعطشي أو إدماني على الهرمون الدوبامين عالي جدا، فأبغى طول الوقت شيء يشعرني يرفع لي هرمون الدوبامين، أبغى شيء يحسسني إنه أنا مهمة، هل جاتني رسالة، هل أحد كلمني، هل أحد عمل لي لايك. وكأنه لو هذا ما صار كأنه في شيء غلط في يومي، كان في شيء ناقص، فنفضل ندور عليه. تعرف إيش أبسط مثال؟ الوقت اللي بعد ما تكون على جوالك وطفى جوالك لأنه ما في بطارية، كنت على جوالك وقت كثير، بعد طفى جوالك ما في بطارية وانت برا، ما انت على بعضك، ما انت قادر. الوقت اللي لما نروح كونسرت، حفلة أو فيلم وإيدنا تحكنا، ما احنا قادرين نجلس، المثيرات اللي حوالينا تصير ما هي كفاية، طول الوقت بندور على شيء تاني. كثير تعتبر صوت وصورة وناس حوالينك وطاقتهم، بس انت كل ده مو كفاية بالنسبة لك، تبغى تضيف له طبقة أعلى أو مثير أكتر. شيء تاني كمان يخلينا نحس بسرعة ويخلي جهازنا العصبي في حالة
تأهب. فواحدة من الأشياء اللي تصير إنه الناس يكون عندهم زي سليب أبنيا، سوشيال ميديا أبنيا، ماني فاكرة الاسم اوكي. واحدة من الأشياء اللي تصير كمان إنه الواحد يمسك نفسه، فيحط الجهاز العصبي حقنا في حالة دفاع أو حالة تأهب. فلاحظ نفسك لو كنت مثلا على جوالك على واتساب أو على إنستغرام أو على أي شيء من دي التطبيقات، فجأة تحس إنك ماسك نفسك وقت مرة طويل، ولما تقفل تاخد نفس طويل، فكأنه بنستعد لحالة من الخطر وهمية، إنه كأنه أحد حيجري ورانا، fight or flight. بالضبط. فأنا ههرب أو ههاجم أو هدافع ونفسي ملخبط. كل هذه الأشياء بتصير وبتأثر علينا، بتخلينا نشبك في أشياء وهمية زي إنه أنا مهم أو أنا محبوب أو أنا لي قيمة. لو في رسائل جاتني حتى لو على واتساب، لو جاتني لايكس على إنستغرام، لو جاتني مشاهدات على اليوتيوب، هذه من ناحية. ومن ناحية تانية يجيني إحساس إنه أنا أنجزت لو قرأت كل الرسائل على واتساب، كأنه الإنجاز الوهمي ده، ولكن فعليا أنت مثلا ما أنجزت شغلك اللي لازم تسويه، بس قاعد بترد على الرسائل اللي هي أغلبها ممكن تكون فورورد أو ترسلت لناس كتير. يعني عندي قوانين صارمة في إنستغرام. مثال إنه أنا ما عندي إنستغرام على جوالي. فين حطه؟ في الآيباد؟ عندي جوال تاني في البيت بس أستخدمه اللي وسائل التواصل الاجتماعي، وأنا بس بستخدم إنستغرام، ما بستخدم أي شيء. فهذه أصلا واحدة من القواعد تكلمت عنها، عندي فيديو في يوتيوب اسمه سوشيال ميديا بوعي. ففي بس أختار منصة واحدة يكون عليها يعني هستخدمها. فالناس اللي يبغوا يختاروا مثلا اللي يبغى يختار تيك توك أو سناب شات، ويعني لو تبغى تستخدمها بوعي فمنصة واحدة. 2 ما هي على جوالي الرئيسي، فعلى جوال تاني. 3 بس أستخدم هذا الجوال في البيت على واي فاي. ما في شريحة؟ ما في شيء. أنا حقي في شريحة بس تاخذيه معاكي ولا تسيبي دائما في البيت؟ أخذه معايا لو عندي شيء يخص الشغل مثلا، شيء محدد، بس أغلب الأيام هو في البيت. يعني هو الآن ما معايا. أوكي. وجوال الآيفون حقك دحين إيش حاطة فيه؟ في كل التطبيقات حق التواصل، تطبيقات الشغل، كل حاجة، بس ما عندي أي تواصل اجتماعي عليه سوشيال ميديا. يعني مثلا إيش فيه طيب عشان نستفيد؟ مثلا عندي أبليكيشن أحط فيه حساباتي، كم صرفت في أيامي. عندي عندي أبليكيشن حق الشغل، سلاك حق التيم الفريق حقنا. حتى يوتيوب ما عندي على جوالي. يعني لا يوتيوب ولا انستغرام ولا سناب شات ولا واتساب يعني جوال ايفون ما في ولا شيء غير ابليكيشنز خاصة بشغلك اللي هي عملية يعني. بس مثلا عندي بودكاست، فأشغل بودكاست لما أركب السيارة. لو في شيء ضروري على يوتيوب حشوفه من المتصفح، يعني حفتح من سفاري وحتفرج عليه لو عندي شيء معين. بس تطبيق اليوتيوب وتطبيق الانستغرام في جوال تاني، وأفتحه بعد وقت معين من اليوم. فهذا شيء مرة مهم عندي. فلما أفتح إنستغرام مثلا بعد 7 في المساء، طول اليوم ما تفكي لين 7 ولا ثانية. فأفتح 7، وإيش يعني أفتح؟ أسوي تسجيل دخول، أسوي لوجن، ولما نخلص أعمل لوج أوت. فسويت كده، وهدوئي، حضوري، رواقي، إنتاجيتي، نفسي مع الأولاد اختلف تماما. اوكي. شكرا لشرحك على هالموضوع هذا، مرة كان انسايتفul، وانا حتبع موضوع التليفون ده 100%. ما علي قولي في شيء. لا، كنت بقول لك انه انا وصلت لده بعد فترة. يعني لي 4 سنين اسوي اشياء مختلفة. فيعني الواحد مو لازم يبدأ من اللي انا قلته. يعني يمكن اللي انا قلته بالنسبة لأحد يفجع ولا خلاص ما حبدأ، ما ححاول. بس في اشياء مرة صغيرة. انه انا بدأت انه ايام الويكند وعطلة نهاية الاسبوع امسح التطبيق من جوالي، امسحه تماما، لانه كان ما عندي قوة إرادة او عضلة إرادة حقتي ما كانت قوية كفاية انه ما شيك. فكنت بس امسحه الويكند. بعدين بعد فترة صرت لما نسافر إجازة مثلا أسبوعين أمسحه، أصور وكل شيء، لكن أمسح التطبيق. شوي شوي بدأت تقوى عضلة الإرادة. بعدين نقلته على جوال تاني. فإيش الخطوة الصغيرة اللي أنت ممكن تأخذها؟ يعني ممكن خطوة صغيرة حقتك إنه بس حخرج الجوال برا غرفة النوم، ومن بعد 12 هفتح مثلا التطبيق هذا، أو حمسح واحد من التطبيقات وأركز على واحد إنه هو الأساسي عندي. حلو هذه التايمينج، صغيرة، خطوة صغيرة يعني. حلو.
لأنه لو فتحتيه بعد 7 خاصة أنت في نهاية اليوم وخلصتي كل الأشياء المهمة ووعيك عالي كانت، فمرة مهم. والله مرة شكرا. عفوا. وبس يعني عشان ما أبغى يكون كلامي وردي وفراشات، يعني في جانب سلبي أحيانا إنه أنام مثقلة بالأخبار والأشياء اللي شفتها، اللي بتعبي في الليل كل شيء، إنه في المساء بيكون الوقت ده بياخد مني وقت مرة كتير إنه أهضم دي المعلومات. فدحين صار شيء تاني بشتغل عليه حاليا، إنه أقفله قبل النوم بفترة كافية، إنه أهدى وأطلع في السرير وأقرأ كتاب، أرجع أهدي جهازي العصبي. يعني أبغى أقول إنه إحنا دائما زي ما أنت قلت في بداية الحلقة حنشتغل إنه إحنا نطور جانب من حياتنا أو نشتغل على شيء حلو يساعدنا. حلو. وعلى موضوع العقل الباطن، يعني أنا أبغى نقول من الطبقة دي بس ما شاء الله عليكي، يعني ممكن نقعد فيها وقت طويل. بس العقل الباطن ينفتح باب العقل الباطن حسب ما بيقولوا في الصباح أول ما تصحى من النوم يكون المخ زي السفنجة، وفي الليل قبل ما تنامي لما الويل باور خلاص يكون كل شيء هدي. فهذه الوقتين مهمة إن الواحد يغذي فيها نفسه بدعاء، بصلاة، بتأمل، بكذا. فإن شاء الله نستفيد ونستمر وناخذ هذه النصائح عشان نطبقها في حياتنا. 1% في اليوم أحسن من 10% في شهر. ممكن نتفق اتفاق صغير إنه بس ما تاخذ جوالك معاك في السرير وانت داخل تنام بس. يعني هذا شيء واحد، إنه سيب جوالك في طاولة بعيدة أو برا غرفة النوم وانت داخل تنام. هذه خطوة واحدة أعتقد أنها هي مفصلية، وممكن تدخل وانت ما انت مرة نعسان. هل هتقدر تقعد تقرأ ايش تسوي وتتعلمي، بعد فترة يصير في تحسن ملحوظ. طيب يا ستي، نبغى طبقة من طبقات نوف ما حد يعرفها من الناس، ومو شرط تكون في أي جانب في حياتك. إني مرة أستحي، مرة أنكسف كده، عندي خجل إنه أتكلم عن مثلا حياتي العاطفية أو حياتي الشخصية. إنه فمثلا لو حنتصور صورة أنا ونور، أحس إنه بعد شوية في الصورة خلي يكون شكل إنه شوية رسمي أكتر. ما حب أبين الأشياء الحميمية كتير، سواء مع أختي أو سواء مع صحباتي أو سواء مع زوجي. كده عندي خجل أو كسوف إنه أنا أبين اللحظات القريبة مرة مع الناس القريبين. يمكن الناس تحسبني إنه كتاب مفتوح، بس عندي جوانب لسه أحس بحرج إنه أنا أبينها. إذا نبغى منك شيء واحد أو أكثر، مصباح نور ينور الأجيال القادمة، شيء تبي تقولي لهم هو أو شيء أكثر من شيء؟ أبغى أقول إنه يجي منك أكثر مما أنت تتصور، وإنه عندك طاقة كامنة لو وصلت لها حتفاجئ نفسك وتفاجئ ناس كتير. لو جاتك أفكار سلبية اتبعها لمصدرها لجذرها من فين بدأت، وتعامل مع الجذور وشوف كيف الزهور حقتك تبدأ تطلع لما تبدأ يعني تهتم بالجذور حقتك وتتعامل مع نفسك كأنك حقيقي نبتة بتسقيها. إيش الأشياء اللي حتسويها كل يوم، شغفك باتجاه أنك أنت تنمو وتكبر، حقيقي حياخدك لبعيد أبعد مما أنت كنت تتصور. شكرا من القلب على هذه اللحظات الجميلة اللي استفدنا منها. إن شاء الله الناس تكون استفادت، وإن شاء الله بإذن الله من أفضل لأفضل. عفوا، وشكرا على استضافتك لي وعلى أسئلة يعني بصراحة عميقة.